اهلا وسهلا البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه هانيين؟ كلشي على خير؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى بالله هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الحال. وان شاء الله اليوم غنقدم لكم واحد نوع من الفطائر، واحد الفطيره اللي تتجي بالمذاق ديال تتجي حلوه، واللي بغى يخليها شويه ناقصه في الحلاوه غير خليها. نتوما غتشوفوا معايا في الطريقه ديالي فاش غادي نكون صوبه. غتشوفوا اللي بغاها حلوه غادي نزيدو لها شويه ديال الحلاوه، اللي بغاها ناقصه في السكر ماشي مشكل، على حسب الذوق وعلى حسب كل واحد وشنو تيبغي، واش بغيتوها مالحه ولا بغيتوها بالطيبه ديال الحلاوه ولا بالطيبه ديال الملوحه. بالنسبه للمقادير، عندي 500 غرام ديال طحين الفرص جوده ممتازه ديال الحلويات، عندنا واحد المنسم ديال الفاني، وعندنا واحد خماره باكي ديال الخميره، عندنا 100 غرام ديال السميده رقيقه ولا طحين الفينو مزيان من نوع ممتاز، عندنا نصف بيضه، عندنا الملح على حسب الذوق، وعندنا معلقه صغيره ديال السنيده، هذه غير باش تتحمر لنا الوجه ديالو تجي مزيان، اللي بغى يتفاداها ماشي مشكل. وعندنا معلقه صغيره ديال الزبده، وعندنا معلقه كبيره ديال الزيت. عندنا الماء باش ديال العجينه. وبالنسبه للتزيين ديالها، عندنا الزبده مذابه زدنا معها شويه ديال الزيت، عندنا كاوكاو حمرناه في الفران وهرمشناه، وعندنا سنيده هي اللي تتبقى اضافيه، اللي بغاها حلوه تيزيد لها سنيده، واللي ما بغاش تيقدر يستغنى عنها، ومن بعد راه ملي تطيب تيقدر يدير لها شويه عسيله حره. وعندنا جوج المنسمات ديال الفاني، وعندنا السميده الرقيقه باش غادي نرشوها في اثناء التوريق، ملي غادي نكونوا تنورقوا فيها غادي نرشوها بالسميده الرقيقه. بسم الله على بركه الله. غادي ندوزو دابا للمرحله ديال الطريقه ديال العجن. غندوزو بسم الله، نديرو الطحين ديالنا، تديروه فواحد ما تتكونش عجينه بزاف، ما تحتاجش الاله ديال العجن، عجينه اللي هي بسيطه وقليله ماشي بزاف، غير في قصريه ولا في شي بواطه بحال هكا. بسم الله. نزيدو الفينو ديالنا ولا السميد الرقيق، عندنا هاد الباكيه ديال المنسم وديال الخميره ديال الحلويات. اللي بغى يزيد واحد الطريقه ديال الخميره معجونه راه ممكن. غنخلطوا هاد الفرص هو الفينو ديالنا، نديروا القياس ديال الملحه كل واحد على حسب الذوق ديالو، وهي تتجي زوينه بالنسبه للملحه والملحه والسكر، تتجي العجينه ديالها تتجي لذيذه بزاف. عندنا ديك المعلقه ديالنا ديال الزيت ومعلقه صغيره ديال الزبده ونصف بيضه. عندنا نخلطوا هاد المكونات هادو، مكوناتها بساط، تتجي راقيه في التقديم البنات، تتجي زوينه وتتجي راقيه وتتحمر الوجه، تجي شي حاجه اللي هي مزيانه. وبالنسبه للماء تنخلطوها غير بالماء بارد، ما تنحتاجوش ليها الماء سخون، وتنخلطوا على حسب الماء على حسب الكونسيستانس ديال لاباط ديالنا. نتوما تتعجنوا تتقلبوا تتشوفوا بيديكم وتيبان لكم شنو، ما تتكونش قاصحه وما تكونش مرخوفه عادي. هانتوما تتشوفوا، انا غنبقى نزيدها في الماء حتى تشوفوا القياس وتعرفوا لا كونسيستانس ديالها، القياس اللي تنقرصوها مسمنات صغيورين. هانتوما غادي نوريكم وغادي يبان لكم منين غادي نعجنوها. غنغطيوها ونخليوها ترتاح. دائما انا تنوصيكم البنات، شوفوا انا من راسي ما تنقدرش على الدليك، تتعجنوا العجينه وتتغطيوها وتخليوها ترتاح وترجعوا لها 2 مرات ولا 3، تديوها وتجيبوها حتى تعطيكم الطوع، تتولي عجينه ملسه. هانتوما تتشوفوا، نزيد لها غير واحد شويه د الماء صافي وغنغطيها ونخليها ترتاح. غنرجع معكم ملي غنبغي نكورها ونديرها ملي غترتاح، نعاود 2 مرات ولا 3 في الدليك ديالها غير تديها ونجيبها. دابا غنغطيها، غنجيب لها واحد البلاستيك غذائي وغادي نغطيها مزيان وغنخليها ترتاح واحد القسمين، ونعاودها نديها ونجيبها وتعاود ترتاح واحد القسمين وعاود نديها حتى تولي لي عجينه ملسه مزيان. هذيك الساعات غنرجع معكم باش نكوروها وتشوفوا الكويرات ديالها كيفاش الطريقه ديال التكوير. من بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا، هانتوما تتشوفوا هاي تبارك الله ولات رطبه، ولات حتى الملمس ديالها ولا مزيان. ان شاء الله دابا غادي ندوزو باش نقطعوها كويرات صغار وغنديروها في الطبق اللي غادي نحطوها فيه. غنديروا كويرات، غنديروا وحده بسم الله، غنديروا وحده غتكون كبيره هذا الحجم هذا تقريبا الربع ديال العجينه ديالنا، بحال نقطعوا العجينه على 4 وغناخذوا منها وحده. غنديروا وحده هكا
والاخرين غادي نقطعوهم صغيورين. ها نتوما البنات باش يجيونا تجينا هاد الفطيره ديالنا تجينا مرقه بزاف، تجي مرقه وتجي معمره مزيان بهذيك الحشوه اللي غنديروا لها ديال الكاوكاو والسنيده والفاني. تجي لذيذه صدقوني، تجي مرقه وتجي لذيذه، تجي زوينه. حنا غنمشيو لهاد العمليه ديال التكوير ديالنا ونشوفوا شحال غتعطينا من كره. من بعد غادي نخلطوا الخليط اللي غيكون عندنا ديال الكاوكاو والسنيده. والسنيده تتبقى على حساب اللي ما بغاش يديرها، راه ممكن يتفاداها، ماشي ولا بد. هي تتعطي المذاق زوين، تيبغيوه ديال الوليدات وهذا تجي مزيانه. ولكن اللي ما قدرش عليه بغى يتفاداه ممكن، ماشي مشكل. انا غنقول لكم شحال بالضبط خرجت لي ديال الكويرات الصغار. بسم الله. ندير واحد شويه الزيت، غير شويه، وحده، زوج، ثلاثه، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. هانتوما كيف ما تتشوفوا معايا خرجت لنا هاد ال 12، هاد الصغيورين خرجت لنا 12. هانتوما تتشوفوا 2، 4، 6، 8، 10، 12 وماماهم هي 13. ولا بغيتو ديروا صغار من هادو راه ممكن، بغيتو تقسموا هادو تخرجوا منهم 2 الفطيرات وديروهم صغيورين ثاني ممكن. دابا غندوزو نغطيوهم وغنوريكم الحشوه ديالنا كيفاش غادي نوجدوها. الحشوه ديالنا ساهله. غناخذوا كاوكاو ديالنا وغنزلوا القياس فواحد الزلافه، ها هو مهرمش. بسم الله. ونخليو تنعاودو نحتاجو نعاودو ناخذوه، ماشي مشكل. وبالنسبه للفاني غنديروا الاكياس بجوج. ممكن تكتفيو غير بالفاني والكاوكاو. الا ما بغيتوش ديروا السنيده ممكن، ماشي مشكل، حيت غادي نسقيوها من برا. ملي غادا طيب وغادا تخرج غنسقيوها بشويه د العسل. اللي بغى يتفادى السنيده ويسقيها بعسيله حره ممكن. حنا غنديروا غير نكتفيو بواحد المعلقه فقط. ما هي تقدروا ديروا 4 ديال المعالق. بغيتو تزيدوا شويه د القرفه، شويه د مسكه حره ممكن. صافي هذا هو الخليط ديالنا. غادا ترتاح العجينه ديالنا ونرجع معكم نوريكم الطريقه كيفاش. تشوفوا الطريقه اللي تنقول لكم انا تنخدم بها دائما. تناخذ هذوك الكويرات تنطلقهم واحد شويه غير بحال هكا صافي، وتندهنهم بشويه ديال الزيت، تنحطهم هكا فوق البلاستيك وتنخليهم تيبقاو تيرتاحوا باش تنوجدهم. ملي تنجي نطلق العجينه تجينا ساهله. هذيك الكبيره هي بقات هنا، وهاد الصغيورين دابا غندوزو للتكراس ان شاء الله. ها نتوما نديرو شويه الزبده. بسم الله.
البنات بقات لينا المليويه الاخرى، قسمنا الاخرى. غنمسحوا لو بلون دو طرافاي ديالنا مزيان حيت ما خصهاش تقطع لينا، تجينا رطبه وتجي مزيانه. هاد الاخرى ما غاديش نرشوها، نديروا الزيت. هاد الكبيره اللي بقات لينا الاخرى معاهم. بسم الله. نديرو غير الزبده. البنات راه الفران درتيه سخون، تنديروا الحراره تكون عاليه. وملي غندخل هاتو دابا الطويه الاخرى. شوفوا البنات طويتها هذه طويتها هكا هنا لداخل، وغنقلب هاد المسمنه ديالي وغنجيب هاد الوجه هاد الاخر بحال هكا باش ما تجيناش واحد الجهه فيها العجينه اكثر من الجهه الاخرى بحال هكا. وحنا موجدين الصينيه ديالنا. بسم الله. غنحاولوا نقرصوها مزيان. هذه راه القطر ديالها تقريبا 36. شوفوا البنات، ها انتم باش تعرفوا القياس. شوفوا شحال راه كبيره. دابا غنبقاو نقرصوا فيها حتى تعطينا الطوع وتاخذ الحجم دائري. بقينا خليناها تطرخ واحد شويه، بقينا تنقرصوا فيها حتى تعطينا هذا الحجم دائري. دابا غنديروا لها شويه ديال الوجه ديالها دهنا بالزبده، زدت هنا شويه ديال نسكافي مع الصفر ديال البيضه، صفر بيضه، تنخلطوا مزيان بحال هكا. وغندهنوا لها الوجه ديالها مزيان باش تجي محمره. وبالنسبه للكاوكاو اللي بقى لينا حتى نخرجوها من الفران، عاد نديروا لها الوجه ديالها بالكاوكاو ونديروا لها العسل. نتلاقاو من بعد الطياب. دابا غندخلوها للفران، سمحوا لي غندخلوها للفران على درجه 220. غتاخذ معنا تقريبا واحد ثلث حتى ل 25 دقيقه وغنخرجوها. البنات الفطيره ديالنا هانتوما تشوفوا من بعد 20 دقيقه الفران على درجه الحراره 250. دوبلت ليها الصينيه ديال الفران، راه ثقيله هاد اللاطه هذه الفران ثقيله. هانتوما تشوفوا النتيجه ديالها هي باقا سخونه. شفتوا الفطيره ديالنا بعد ما خرجناها من الفران؟ هانتوما كيف تشوفوا تبارك الله مقرمشه ورطيطبه، والورقه ديالها من الفوق بحال الورقه المسطيله كلها مقرمشه. هانتوما تشوفوا خرجناها من الفران، خليناها بردات واحد شويه. دابا غندوزو ليها المرحله ان شاء الله ديال التزيين. اللي كان دايرها ناقصه من الحلاوه يقدر يزينها بشويه ديال عسيله حره باش تتبقى له شويه ما تجيش حلوه بزاف. وغنديروا لها داكشي اللي تبقى لينا من كاوكاو قبيله. ايوا غنقطع لكم واحد الطريف وغتشوفوها معنا. ونتمنى من الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم وتجربوا حتى نتوما وتردوا علينا الجواب ديالكم. تبارك الله تجي بحال شي بسطيله. ها انتم تشوفوا تجي هائله، تتحمر الوجه في التقديم. شي حاجه اللي هي بسيطه، غير شويه ديال الطحين وغير في الفران. خدات لينا تقريبا واحد 20 دقيقه. وغنقطع معكم واحد الطريف وغتشوفوها معنا. بسم الله. واللي بغى يزيد معها شي قريفه البنات راه تجي زوينه بالقرفه. كاوكاو رتايت مزيان بالقرفه، سمعتوني؟ ها انتم غنشوف واحد الطريف نقطعوا لكم تشوفوا. بسم الله. تجي تبارك الله موارقه البنات. قطعه مزيان. تجي عندها الوجه ديالها مقرمش، وهي راه تجي الورقه ديالها تجي كلها مرقه بزاف. ها انتم غتشوفوا مازال ملي غادا تبرد دابا حيت باقا سخونه. ها انتم غتشوفوا، شوفوا تجي معمره مزيان. والوراق ها انتم شوفوا كيفاش تجي مرقه. ها انتم البنات دابا حيت باقا سخونه، باقي ملي غادا تبرد
غادا تفرق مازال كتار من هكا بزاف. ها نتوما تشوفوا، شفتوا؟ ها نتوما طبقات، وبالصحه والراحه.